السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيناكم بيوم جديد بموعد جديد على قناتكم ميكس سبورت. اليوم فاز ريال مدريد وقلص الفارق لنقطة واحدة بالوقت الحالي عن برشلونة صاحب المركز الأول. اليوم ريال مدريد بده مدرب كبير، ما بده مساعد مدرب أو من الأكاديمية تبع ريال مدريد، لا، ريال مدريد بده مدرب كبير، يا يورغن كلوب يا زين الدين زيدان. زين الدين زيدان كلياتكم بتعرفوا جاب معه ألقاب، 3 ألقاب دوري أبطال أوروبا، يعني ألقاب يمكن ما بتنعاد إنه 3 سنين ورا بعض. يورغن كلوب غني عن التعريف، مدرب ألماني، مدرب كبير، كان بروسيا دورتموند، بعدين انتقل ليفربول، حقق إنجازات كبيرة مع ليفربول، أخذ دوري أبطال مع ليفربول، حضر النهائي كمان من عدا دوري الأبطال، أخذ كمان نهائي مع ليفربول، قدم نتائج ومستوى عالي يورغن كلوب. مدرب بيحب اللعب الجماعي، الأسلوب الجماعي، الكرة الحديثة، التنقل السريع بين الخط الوسط والهجوم والدفاع. يعني يورغن كلوب أنا برأيي الخيار الأمثل بالوقت الحالي لريال مدريد. بس يا ترى يورغن كلوب بيرضى إنه يجي يدرب ريال مدريد؟ لأن مثل ما حكينا ريال مدريد فريق كبير ما بيرضى الخسارة أبدا. السلام عليكم ورحمة الله.